عليكم، كي دايرين المتتبعين والمتتبعات ديالي؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم البنات غنخرجوا ونخرجكم معايا ان شاء الله، نمشيو للشارع كما تيقولوا ديال ولاد وجيه، نضرب واحد الدورة واللي ما شريت نزه، ويالله معايا ان شاء الله. نتوما البنات تتشوفوا هاد الماعن هادو، تبارك الله ما شاء الله، هاد المحل اللي هو تبارك الله مطلطق، جميع انواع الاواني كاينين في هذا المحل في ولاد وجيه. نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم ويكون تحت حسن الظن ديالكم المتتبعين ديالي كاملين. شوفوا تبارك الله، والاثمنه راه كلهم الاثمنه فيهم، كل حاجة الاثمنه ديالها ملصقه فيهم. شوفوا هذا المحل معروف ولاد وجيه تبارك الله، كل شيء فيه زوين. الناس القنيطره اللي تعرفوا ولاد وجيه راه يعرفوا هاد البلاصة هادي. شوفوا الماعن تبارك الله ما شاء الله، كلشي غزال، كلشي مستف على حقه وطريقه، خص غير الفلوس، كلشي موجود. انا تيعجبني هذا المحل، فين ما جيت لولاد وجيه تندوز ضروري ندخل ليه. شوفوا الديكورات والماعن، هاد المقالي زوينين، 100 درهم الصغيرة ديالهم، 110، وتيهابطه كل حاجة والثمن ديالها. واحد الكاس ديال الثومه شكون تيشرب فيه؟ حنا دايرين ماعن ودايرين داكشي ديال 100 ريال، كل حاجة والثمن ديالها، كلشي زوين في الحقيقة، كلشي غزال، كلشي ما شاء الله. داكشي ديال الماكلة، واحد الدورة شرفيه للحانوت من الجهة ديال ثم هنا داكشي كله 100 ريال، 5 دراهم، كل حاجة بالثمن ديالها، كلشي 5 دراهم. وهنا البنات داكشي ديال تبارك الله ما شاء الله غزال، داكشي ديال الماعن، كل حاجة والثمن ديالها. نتوما تتشوفوا الاثمنه، كل حاجة والثمن ديالها تبارك الله. هادشي كله تيحمق في الحقيقة، كلشي غزال ما شاء الله. الماعن داكشي ديال الالات ديال الضو، داكشي زعما الصراحة كلشي غزال تيحمق، كلشي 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 ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله، الله الله، محمد رسول الله. هاد الديكور شحال زوينة البنات، تتحطيه فوق هذا كوانات ولا تتحطيه ديكور، ولا اللي بغى يشري شي هديه لشي حد، الديكورات كلهم غزالين ما شاء الله. وهانتوما تتشوفوا معنا هاد الشيء هذا، الحانوت فيه كلشي تبارك الله ما شاء الله. وهنا البنات المقالي وماعن الزيارة لهاد الحانوت ان شاء الله راه زوين كلشي. المهم حانوت في الشارع ديال ولاد وجيه. منك الله المقالي البنات في الحقيقة زوينين، عجبوني. نرجع ان شاء الله ناخذ من عندي واحد المقيله زوينة. وشوفوا هنا عاوتاني كل حاجة والثمن ديالها على حسب كل الجهد ديال شي واحد. هادو تيديروا 150 درهم، انا الصراحة هادو تيحمقوني البنات، ولكن ثمنهم طالع شوية. وها هما الماعن هنايا، كلشي تبارك الله ما شاء الله زوين. هز ليفات وصلات كلشي معلقين الاثمنه ديالو. وهنا البنات هنا عاوتاني الماعن. قلت لكم هذا الحانوت راه فيه كلشي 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 كلشي. علاش ما حليتي فمك؟ كاين في هذا الحانوت هذا في الشارع ديال ولاد وجيه، نتوما تتشوفوا كلشي غزال ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم ويجيب شي مشاهده ان شاء الله. وقلنا نشاركوا معكم كما قلت لكم، الا خرجنا نشاركوا الخريجات، ولا طيبنا نشاركوا الطياب، وحنا كلنا خوتي ان شاء الله يا ربي. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ويكون تحت حسن الظن ديالكم. وإذا عجبكم ما تنساونيش من دوك البصمات الزوينين اللي تتخليو ليا، وشاهدوا الفيديو حتى الاخير باش يعمل فائدة فضلا وليس امرا. وانتم تتشوفوا البنات المقرجات، وانتم تجيو واحد الدورة في ولاد وجيه الشارع، دوره خفيفة، ما بغيتش نشد الناس وداك الشيء راكم عارفين. وهنا البنات كلشي غزال ما شاء الله، كلشي من داك الشيء الرفيع اللي بغيتو كاين، اللي بغيتو كاين. كما قالوا الا خرجتي تسخري حانوت واحد فيه كلشي تقدي منه داكشي ديال الماكلة ولا. كلشي كاين فيه تبارك الله. سخري داكشي ديال الماكلة وما كلشي، يعني اي حاجة جيتي تاخذيها. الطويصات عجبوني مسلمين كيفاش داكشي ديال سميتو هادو، داكشي ديال القطنيات الثمن ديالهم 30 درهم، 13 درهم كل حاجة والثمن ديالها، على حسب كل حاجة والثمن ديالها. شوفوا البنات حتى داكشي ديال قلت لكم حانوت واحد راه فيه كلشي، بغيتو حتى داكشي ديال الكوزينة ديال الصابون والتيدو جافيل les produits كلهم هانتوما تشوفوا، الماكلة كلشي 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 اللي بغيتو كاين. ونزيدو نختموها بالالعاب ديال الدراري الصغار اللي بغاو وليداتو حتى هو يفرحهم في هاد الايام ان شاء الله. نتوما تتشوفوا. واحسن حاجة نهديها للمتتبعين ديالي هما هاد الورود هادو، حتى هما الورود زوينين بمناسبة راس العام ان شاء الله اللي جاي. هديت لكم هاد الورود كاملين المتتبعين والمتتبعات ديالي. تمام. وهنا هادشي عاوتاني ديال les bonbons ديال الدراري الصغار، ديال العصيرات، ديال les pâtes، داكشي ديال الكاشير، كلشي. علاش ما حليتي فمك؟ كاين راه حانوت واحد البنات فيه كلشي، نتوما تتشوفوا معايا. نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم، ولا عجبكم ما تنساوش بارطاجيوه مع العائلة والاصدقاء باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فرجه ممتعة.